كان بربي نشكي بيه انا بسيكويا من جد، كان كلاش سبي بسيكويا ما نشكي بيه. عرفت رادي علاش تلب عليك فلوس، عارفك ام بي سي اكشن وزب. الرجل يسب فيه ويحكي له على الكوكا، باقي يحكي له عزت لو على الكوكا وزب، باقي موش عاف على زبوبنا. نور شيبة يبيع في الكوكا وما حكيش، ما قالش ما قالش. انتي تحت الزبي مع واحد عاقل ومتنايك من الراب وما عادش عينه زكم يرابي وكاره حياته وحياته كي زبي واسمه بسيكو ام ودمار وحياته مفرتة وضيع عمره في الراب وما ربح شيء. جيت انتي تضحكك عليه في بالك هو منيك، هذاك شي في بالك كل هذاك على قد هو متربي على قد هو كي زبي. هك تو سمعت خوي نستنيه فيه دو عنا 200 ساعة زبي باش نسمعوه التيتر. بعد جي قال له هكا هكا علاش مش هكا كعبرتال في المرقة وزبي عيني زرقة. تقعب على الزبي تقعب على الزبي اجرامك وقحبك بعد جي عمل تيتر هكا هكا وكليب ديما كليبات والزبي تليفون مصورينه بتليفون. قعب قعب على الزبي قال الجندوبي قعب على الزبي انت يا يا بابا زبي. كل عادة جايب عباد وراه ما ينجمش يعارك وحده، ديما يجيب في العباد معاه، ديما يتشجع بالأبطال. قولوا فتح مورو زبي أربعة جمل اللي عاود في زكم الراجل كتب بستر ما عاودش رجع عزب. كله ما كذري صغار ساعة دخلت في الكومنتاريات ناس كل تسب موهبة تستحق الدفن. يعاود أربع جمل كتب معاودهم زيد عاود أربع جمل أخرين عاود زكم هم مرتين كوبلي زبي كوبلي كوبلي كوزيب هكا هكا علاش أنا مشني هكا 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 أنا مشني هكا. نايك نبكي نندب كان شيء نيكو بتيتر باي ونقول زكم الحق اما الحقيقة هبط يرضع والماني اللي حكي عليه والدنيا مش ساديو ماني متاع ماني متاع بسيكويم. قال له انا نيك ارتل نبيعو باربعين الف ورو في اللايف يحكيو هكا على الكو يحكيو على الكوكا وتقول يحكي زبي على كسكسي ديالي. حطنا تيتر خلنا نضحكو الزبي ياك اتفرج عليه في الام بي سي 3 باش يعديوها غدوة في سبيس تون غدوة يعديوها. انا عارفك عام فو بروفين تفرج في الزبي تو والله يعرف عارف باش يجيك النوم انا ميسيرش. جاك واحد الزبي حبيت انتي تطلع عليه وتقحبه من حيط جي قال لك خويا تفضل هاي القحبة شكون انا فرانكو مانيش نحكي عني فرانكو جاب خويا بيني وبينك والله وتقحبة لك قسما برب نيك ربطت الخيوط في بعضها وقعد يتفرج اما حشيها له حشيها الاخ شكون طلع رابح تو طلع بسيكوية رابح اخرى حقا الزبي خسارة كلاي باش يفايت معاك يا خسارة ما عاش يسبوا حد فل ذي خليه يحكي على الزتلة والكوكا الولاد كل ام بي سي ما تخدمش الزبي يطلع اسمع تيترويتو ايش يعمل هو نهار كامل قاعد حال لايف مع العوق تفرج ام بي سي اكشن ويعمل كعبد بيرة يشد ستيريو بدي يكتفي عليك الفيل اللي يتفرج فيه الكل يبدي يسمي لك في عباد نيكم مع عمرنا ما سمعنا هيكم بتاع الافلام بتاع الافلام انتم غير مش فايقين بيهم برا نحنا عصابات نقتلو نذبحو مخك يقف عصابات كعبة شراب في زك الجبل في كليب زب عصابات يا عصابات يا راني كان في بلاستيك ما نهبط زكم وتيت كان قاعد ساكت خير تو الراجل يسب فيه يسب في دخل في اساور افسر الزبي شم دخلها ترى عملت لك حاجة قبل كنت تفرش فيها في مكتوب تحب تهبطلها ترضع فهمت ايش بتفن نار كامل يسب فنسي متاع الزبي كالقحبة تي برا عصب على صرمك طلعنا تقحبوا على سمارة طلعت فل وتقحب عليك ياسر بصراحة بصراحة سامحني خويا سمارة تقحب عليك خويا فدك عليك راه
شنية رايكم نحن مثلا نكلم بسيكو ايمي عاود يهبط لنا تي تاريخر الزبي نحبه نعاودو نسمعو تي تاريخ اش قاولك بالله اش قاولك ورسم ميم دي نكلم كلمو تو يهبط لكم تي تاريخ حطوا الزبي صباع الناس كل حطوا الزبي صباع اذا تحبوا تي تاريخ نكلمو ورسم ميم دي نيك تي تاريخ ينيكو بنص ساعة عصابات قال لك ايش جبيك قلت له بي مش يبكي بي رفل نقسم لك اللي تفهمت وانا نقسم وين انت زبي انا تقدر يصغر فيا يصغر فيا انا من منيك جبيني انا منيك دي مين جني منيك انا زبي دي وتقعبة انا وتقعبة واختي قعبة وامي قعبة نقسم لك عمر نقسمك في زوز زبي الرجل ردو كونتر بلاكي يقسمو في زوز والله يسخفت زبي والله العظيم اش قطع لك صرمك هنا تو باش نرجع نقطع لك صرمك نكرك في عايتك واسمع بعد باش تعال تبعث لي امك تبعث لي ميساج بالبريفي تقول لي اش تحب عند ولدي زبي في بالهم مش بيها العبيد عاد هذي ها جانج بالله فما واحد يبيع الزتله ولا كوك يحط تامبر سبسكرايب على اليوتيوب تتقعب على الزبي تتقعب تستهبل في زبوبنا ومعبتها في الانستغرام بالله بشكون بالله البهايم متاع الزبي هذي نتصدق فيك وين بالله مثلا ها تامبر مكتوب فولو مي سبسكرايب شان زتلة معناك تبيع الزبي رباع بلاكة ولا تبيع اينس ولا مانيش عارف تفهم انتي اينس شو معناها الزبي خلنا بصاص خلت تعرف الزكوم حتى بيوها بتعرف الزكوم ومنيني قبل قسم الكذب عايش ولدي عايش ولدي بوك وين